ما الياغورت استقاموا لي غير ب 5 اورو. وغادي نوري لكم ثاني هذا ال passage الاولاني ونوري لكم ال passage الثاني واش شريت في الياغورت. انا نقول لكم profitez parce que c'est le moment ديروا stock. En fait, la date كيما راكم تشوفوا هنا حتى le 14 2، هنا حتى ل 5 2، 14 2، يعني تقدروا تشرو الياغورت تاعكم، تقدروا تشروهم، يعني ديروا stock تاعكم حتى 3 سمانات وانتم عندكم الياغورت و profitez من هاد la promotion. سلام البنات، ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. المهم كارفور هاد السمانه راهو داير des promotions على les yaourts. كي تشري قيس 20 اورو يمدوا لكم 50% en bon d'achat والباقي 10 اورو، يعني تخلصوها نتوما تروح، يعني 10 اورو تروح ولي 10 اورو واحده اخرين تولي لكم en bon d'achat. هنا خاصني البنات، خاصني ال yaourt nature، دخلته الفريغو عجزت باش نعاود نخرجو. شريت معاهم زوج باكيات تاع 18 تاع yaourt nature كي من هكا la marque Carrefour. Donc وعلاش راني نقول لكم هذا يستقام غير ب 5 euros؟ Parce que راح ندير les remboursements في l'application تاع Shopmium. Donc شوفوا، déjà كنت درت la promotion في Shopmium، رومبورسات لي، en fait انا رومبورسات لي 4 euros et quelques parce que كان عندي un bonus هنايا، كان عندي بونوس راهو بقى لي غير des centimes. المهم هذا وين درتها le 24 تفاليدات لي. Normalement نتوما يرومبورسيو لكم غير 1 اورو 20 24، هذا ما كان. وال deuxième هذا راهو en attente de validation، هذايا راهو en attente. Donc voilà، هذه هي l'application تاع Shopmium. راه عندهاش application Shopmium، نخلي لها mon code، هذا code parrainage باش كي ديريه نتيا، كي télécharger la première fois l'application ديريه يعطولك une tablette Lindt gratuite، يعني تروحي تشريها وديري le remboursement. انا شو راح ترومبورسيو لكم على الماكله كي تشرو. شنو لازم ديروا؟ Le code، le compte تاعكم، واذا ما بغيتوش ديروا le compte تاعكم ديروا لوسمو، ديروا l'IBAN تاعكم. Donc راهي ترومبورسي على le Petit Filou، انا je l'ai utilisé. Donc هذه راهي ترومبورسي عليه 30% كي تشرو قيس جوج، هاي مكتوبه انا عندي utilisé، كي تشرو deux articles يرومبورسيو لكم هذا. وثاني عندكم على l'Yop، pas l'Yop، فين راهي يا ربي؟ نروحو هنايا à manger، هذه راهي en attente، انا عندي هذه، هذا le panier هذا. Donc هذايا ثاني هذوما عندكم 30% كي تشرو deux articles، هكا عندكم 30% فيهم كامل. هذوما انا شريت هذوما غادي يرومبورسيو لي 30%. وثاني البنات ديروا في l'application اسمها l'application Coty. وانا نهضر معكم شوفوا هاي تفاليدات لي l'Yoplait، هاي ليك، اصبروا بك، non non، انا هذيك تاع les Petits Filous، هاي ليك، voilà معاكم en direct، هاي ليك فاليدات لي promotion en magasin. نسيت ما قلت لكمش، هذا راهم دايرين moins 60% sur le deuxième، وهذا راهم دايرين moins 60% sur le deuxième. راهم déjà رومبورساو لي 1 اورو 38، هكا راهم رومبورساو لي. كي يبعثوا لكم دراهم يدير لكم هكا بالخضره، هذا دوكا يبعثوا لي دراهم تولي هكا بالخضره. راكم تشوفوا هذو هما les remboursements، ها قدام عينيكم تفاليداو. Sinon كاين هذيك l'application اسمها Coty. Donc هذه هي l'application، ديروا la demande على هذا Yoplait. Donc هذه ديروا هنايا، تروحوا هنايا ديروا زوج. انا déjà رومبورسيت normalement خمسة، عندكم بقاو لي، يعني الحظ نتاعي بقاو لي غير زوج مرات. المهم كي حسبت le remboursement تاع Shopmium مع 40 سنتيم، 40 سنتيم زوج مرات في l'application Coty، يعني يبقى لي غير ب 5 اورو 50 اللي راحوا وما نعودش نشوفهم. عندي هذوما les bons d'achat نستعملهم la semaine prochaine. بغيت نقول لكم على les dattes courtes، هذا هي dattes courtes راهم moins 50 البنات، وزادوا فاتوا لي moins 50% parce que راهم دايرين moins 50% على les Danettes. هذا هي la promotion تاعهم حتى le 28، donc مازال 4 jours باش يتبيريمو. بغيت نوري لكم في les tickets caisse نتاعي البنات على les Danettes، راهم les Danettes، ربي استغفر الله. شوفوا باش تكونوا عندكم، كي يكون dattes courtes normalement 1 اورو 66، 80 سنتيم، 82 centimes، donc fois 2 1,64 €، داروا لي une remise parce que كاين moins 50%. Ça veut dire franchement ça veut dire ولي لي يعني ارخص في ارخص في ارخص. المهم هذا هو le premier passage اللي درت. Le deuxième passage غادي نوريه لكم ثاني، غادي نوريه لكم. Donc هذا هو deuxième passage. مش عارفه الاضاءه راهي تبان لكم مليحه ولا لا. غادي نحي الساندويتشات هذوما تاع ولادي البنات، راه le temps de midi. Donc voilà, هذا le deuxième passage. صراحه هذايا ما عنديش بزاف les remboursements فيه, à part هذوما 40 سنتيم, 40 سنتيم اللي غادي يرومبورسيو لي في l'application Kutty. اما l'application Coupon Network ما ترومبورسيش parce que كاين une remise immédiate, donc ما يقبلوش les remboursements هذا. Donc voilà, هذايا غادي دوك ندير le remboursement في l'application Kutty, 40 centimes, 40 سنتيم, 40 سنتيم. سما هذا المشتريات من 20 اورو خرجوا لي ثاني كيف كيف deux bons d'achat تاع 5 5 و le remboursement 1 اورو 80 سنتيم. هذا ما كان. بالك غادي مش عارفه, غادي بالك نعاود نرجع كي يقبلوا لي le remboursement, parce que هذاك في Shop Premium des fois ما يقبلوش كي يكون une remise immédiate. صافي, نعاود بالك نرجع العشيه نعاود نشري بكارطه وحده اخرى, ماشي ب la même carte. Après, je sais pas si ça passe ب la même carte يخرجوا les bons à chaque fois. لي تيستات و عن بالها بلي كيخرجوا à chaque fois تخلينا رايها في les commentaires. وثاني بغيت نقول لكم راهم يخرجوا les bons d'achat ثاني على les produits l'entretien, les ربي استغفر الله, les papiers WC, papier essuie-tout, pas les mouchoirs, وثاني على les sacs poubelle. راهم يخرجوا كي تشرو قيس 30 يخرجوا 10 اورو. البنات, انا صراحه fin de mois, يعني كيما نقولوا المصروف ثقال, ما بغيتش نشري. بالك اذا لقيت حاجه vraiment intéressante نشريها باش ندير نشري على جال les bons d'achat, ça fait trop. Mais je sais que les yaourts يعني نستعملوهم ونواسيوهم. يعني ايه, نسيت ما قلت لكمش ثاني البنات, لقيتهم دايرين des soldes كامل ولاو ناقص 70%. مثلا هذوما les serviettes البنات راهم دايرين لهم غير 1 اورو 20. خذيت منهم انا ربعه, donc مازال زوج راهم لهيكا. وهذه شوفي franchement شحال شابه, هذه خذيتها غير ب 5 اورو, دايرين فيها 17 اورو, دايرين لها moins 70% de remise immédiate. ديت ثاني زوج. زيت هذوما les trucs foulards, هذوما شحال شابين, يعني ثاني تلبسيهم هكا في الدار. ما نبغيش نلبس بزاف, تلبسي هذه هكا دفيك. يعني هذه شريت منهم زوج, راهم دايرين لهم ناقص 70%, 12 اورو ناقص 70. كاين فيهم deux couleurs, شريت فيها وحده هاد la couleur ووحده هاد la couleur, شريت فيهم زوج. شريت ثاني معاهم؟ شريت معاهم les mouchoirs Kleenex, راهم دايرين لهم moins 50, بصح ما يخرجش عليهم ال bon d'achat. المهم البنات, ال passage الاولاني خلصت, المهم واحد ال passage خلصت فيه غير 3 اورو, l'autre passage خلصت فيه 15 اورو, parce que انا اكتيفيت les bons هذوك اللي كانوا يخرجوا لي, ايا اكتيفيتهم. ايا درت لكم هاد la vidéo هكا باش قلت نتوما ثاني تبروفيتيو وتروحوا تشوفوا les soldes. بالك اذا يعني ما عنديش العجز نعاود نولي l'après-midi ونصور لكم يعني les promotions. كاين بزاف les promotions في les magasins. نسيت ثاني la farine Francine. شوفوا البنات, la farine Francine مازال ما رونجيتهاش, راهم دايرين لهم moins 60, moins 60 sur le deuxième, تولي لكم غير ب 60 سنتيم. وانا واحد المره مدات لي هذوما, شوفوا, مدات لي فيها les bons, كان لاصق فيهم ال bon تاع 40 سنتيم, عقبته en caisse تاع Francine. Voilà, عقبته هنايا راكم تشوفوا, كانت promotion زدت عقبته. هذا ال cahier واحد المره مدتهولي. بغيت نوري لكم الالوان واحد اخرين, قلت لكم شريت فيهم زوج. المهم هذوما الكلينكس راهم دايرين لهم moins 50% على deux, moins 50% في la carte fidélité. J'ai profité, عجزتي قالت لي شري لي, شريت لها وزدت شريت لروحي. المهم تهلاو في روحتكم.